لا تحزن على فوات الأشياء، هناك أشياء كان ينبغي لها أن ترحل إلى الأبد، وهناك أشخاص كان ينبغي لهم منذ زمن أن يعودوا غرباء، وهناك مواقف مريرة كانت لابد أن تمر عليك لتصبح أقوى في مواجهة غيرها فيما بعد، وهناك فرص لابد وأن تضيع لأنها لو لم تضع لضعت أنت، وهناك أيام لابد أن تقسو عليك حتى تعلم قيمة الأيام التي سوف تحنو عليك. لا تنظر لكل ما كان مرا على حقيقته، بل انظر إليه على ما أدى إليه وما غرس فيك من بعده وما أنقذك من الوقوع فيه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد خير خلقك. سلام البنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير ويلقاكم la vidéo تاعي بأتم الصحة والعافية. كما شفتوا البنات في البداية تاع la vidéo جيتكم بواحد التحلية رائعة يا البنات، تحلية البرتقال. يعني كي عاد الموسم دوكا تاع البرتقال، والبرتقال يعني متواجد في البيوت الجزائرية، حبيت ندير لكم به تحلية البرتقال، والله غير تجيب لينا بزاف، ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. واش عندي بنات المقادير تاع التحلية تاعي؟ يعني التحلية هذه متكونه من كريمة البرتقال و crème pâtissière و biscuit مطحون فقط. وبالنسبة للمقادير كامل، نحتاج البنات نصف لتر من الحليب، نحتاج 2 ملاعق من السكر، 2 ملاعق من نشاء الذرة، نحتاج ثاني البنات le zeste تاع البرتقال، ونحتاج كاس ونصف من عصير البرتقال. يعني شوفوا البنات هنايا انا بعد ما عصرت حبه كاملة تحصلت على نصف كاس، يعني جاني حبه كاملة جاتني نص كاس برك تاع ام وليد هذاك عفوا. ومن بعد وليت زدت عصرت حبه الاخرى. بعد ما عصرت الحبة الأخرى تحصلت على كاس ونصف، يعني كاس ونص من عصير البرتقال. سما قدرت puisque علاش؟ puisque راح كاس كامل راح نديرو في la crème pâtissière نتاعي، والنص كاس الاخر راح نشمخ به البسكوي اللي درتو كطبقه اولى يعني في les verrines تاوعي. هنايا بعد ما كملت عصرت يعني التشينه تاعي كامل هذيك، تحصلت على كاس يعني كامل تاع ام وليد راح ندير به crème pâtissière تاعي، والنص الاخر كما قلت لكم راح ندير نشمخ به البسكويت تاعي. هنايا بعد ما جبت les verrines تاوعي درت لهم كامل هذيك البسكويت، درت يعني طبقه الاولى يعني من البسكويت. انتم مش حابين يعني حابين تكثروا، حابين اختياركم يعني حبيباتي. انا درت الاخر يعني زوج مغارف ونص يعني في الكؤوس، ومن بعدها ملي راح نخدم معكم la crème pâtissière نتاعي. كما راكم تشوفوا البنات هنايا بعد ما عمرت هذوك الكؤوس تاعي كامل يعني بالبسكويت تاعي المطحون، يعني قلت لكم تحبوا يعني تهرسوه بالحلاله ديروه يعني juste في sachet برك وهرسوه بالحلاله normal عادي، يعني ما كانش حاجة صعبة. وحبيتو ثاني ديروه في l'hachoir، يعني يكون l'hachoir هكذا صغير ارحيه اختي، يعني قلبية يعني كيما نقولوا poudre، يعني احسن شي تقلبيه poudre هكذا، يعني يجي بنين ما يجيش يابس من داخل تعودي تاكلي فيه. والله حبيتي ثاني تهرسيه في مهرس، حبيتي دقدقي بيديك واش راكي حابة اختي. ودركا يعني بعد ما درت هذيك الطبقة تاع البسكوي راح نشمخهم كامل يعني بهذاك البرتقال، يعني نصف هذيك كاس تاع البرتقال اللي كنت عصرته معاكم كيما راكم تشوفوا. يعني يجي مذاق، يعني يجي بنين، يجي حامض هكذا. alors لا كانت يعني التشينه تاعك حامضه وشوية معها الحلاوة هذيك، والله غير صدقوني يعني غير يجي بنين، يعني روعه. يعني كيما راكم تشوفوا يعني دوكا راح نحطهم على côté ونخليهم، وبعد نروحو نجوزو نحضروا مع بعضنا crème pâtissière نتاعنا. هنايا بعد ما رجعت لكم البنات، يعني جبت هنايا طاوه عادي كيما نقولوا كاسرونه، حنا خوتي نقولوا طاوه في سطيف، ما بيش الناس واش تقول اخرين، كاين اللي يقولوا كاسرونه، انا اختي نقول طاوه عادي. كما تعرفوا البنات هنايا في الطاوه تاعي درت نصف لتر من الحليب، درت له 2 ملاعق من نشاء الذرة عادي، ودرت له 2 ملاعق من السكر. خلطت مليح كلشي بارد في بارد، يعني لازم نخلطو كلشي بارد في بارد. ومن بعد ما خلطت كلشي بارد في بارد زدت له هذاك le zeste تاع التشينا اللي كنت رابيتو، يعني جاني شوي مشمخ ما على باليش لا، بصح mais يعني عطاني واحد اللون يهبل. يعني la crème pâtissière تاعي جات هكذا في ال jaune شوية، جات مليحة. يعني كما راكم تشوفوا. وحبيبتي السكر يعني على حسب اختياركم، يعني انتي واش راكي حابة، حبيتيها حلوة بزاف. انا ولا هنا كنت صايمه، يعني ما ذقتهاش مرة، ما قدرتش نذوقها، يعني كنت نصوم هكذا في ايامات البيض، حبيت الاخر ندير تحلية هكذا، قلت انايا au même temps راني صايمه ناكلها في السهرة، ومنها يعني نفيد بها حبيباتي، يعني اللي بالك يعني يحبوا يديروها ولا. كيما راكم تشوفوا البنات دوكا حطيتها على فوق النار، نقصت الغاز ماره، يعني ما خليتهاش قاويه، يعني درتها كما نقولوا ناقصه خلاص، وقعدت نحرك فيها، يعني ما نحبسوش التحريك البنات، تقعدوا تحركوا فيها حتى هذاك الخليط تاعنا يبدا يثقال، يعني تحسوه باللي بدا يثقال. من بعد ما يثقال ويبدا يدير فيه واحد الفقاعات هكذا كما راكم تشوفوا يعني في الفيديو، يعني كلش والله ما دركت عليكم حتى حاجة. مين يبدا يدير فيه هذو الفقاعات طول طفيو له الغاز، طول نحيوه، خليوه يدفى شوية قبل ما تكبوه في الكوس، تخافوا يتكسروا لكم ولا. انا ما يعني ما يتكسروا لي ما فندير فيهم حاجة سخونة، mais البنات معليش، يعني نتوما خليوه هكذا يدفى شوية ووليو حطوه في هذوك les verrines تاعنا. دوكا راح نكبو فوق هذاك البسكوي، يعني كطبقه الثانية، يعني كيما راكم تشوفوا البنات، يعني راهو ثقيل، يعني كيما حبيت. وثاني يرجع لكم الثقل او الخفة، يعني حبيتوا تزيدوا نشا باش كيما نقولوا تثقلوه، حبيتوا تنقصوا نشا باش تخليوه خفيف، يعني هذا الشيء اختيارك حبيبتي. كيما راكم تشوفوا دوكا راح ندير يعني نعمر الكؤوس تاعي كامل، يعني لا غير يجيبني نجربوه، يعني ان شاء الله يا ربي جربوه. انا نفرح يعني كي تقولوا لي انا جربنا حاجة خدمتيها نتيا، وتقولوا لي في ال commentaire يعني انا جربنا هذيك الحاجة اللي درتي نتيا وجاتنا مليحة وجاتنا مليحة. معليش نقول لكم حاجة، انا والله غير نشتي يعني اللي ينصحني، نشتي اللي يقول لي هذيك الحاجة ما جاتش مليحة والله، باش نزيد نتفوق اكثر ونزيد الخطرة الجاية ان شاء الله نديرها وتجي مليحة. كيما راكم تشوفوا البنات هنايا بعد ما درت هذيك الطبقة يعني كامل تاع ال crème pâtissière نتاعي، درت هذو الكؤوس، يعني انا جاتني 5، تقدري يعني نتيا كيما نقولوا تنقصي بشوي شوي شوي هكذا ويجيوك 6 قد قد. تقدري ديريها يعني تحلية رمضان هكذا، سهره رمضان، يعني ولا غير تجيب بنينه تهبل. كيما راكم تشوفوا هنايا بعد ما درتهم كامل في الطبقات، يعني في الكؤوس كامل كطبقه ثانية، دوكا راح نخليهم على côté يعني يبردوا، يعني يحكموا رواحهم شوية، ونروحوا نحضروا مع بعضنا la crème برتقال نتاعنا. كيما راكم تشوفوا راهم جاهزين معايا، راح نحطهم على côté يبردوا ونجيو نحضروا مع بعضنا la crème تاع البرتقال. كيما تشوفوا انايا هنا البنات يعني في الصورة نحتاج ثاني طاوه تكون جديدة ثاني، مش هذيك اللي درنا فيها. نديروا 2 مغارف تاع النشا و2 مغارف تاع السكر، كما قلت لكم يعني السكر نتوما اللي تتحكموا فيه والنشا نتوما اللي تتحكموا فيها. انا درت هنايا واش راني حابة انا، هذا شيء اختياري. ومن بعد نزيد لها هذاك الكيس تاع البرتقال يعني كامل اللي كنت صفيته، هو يعني لازم تصفية باش ما يقعدوش فيه هذوك الحبيبات يعني تاع البرتقال الداخل. وهنايا زدت درت لها مبشور تاع البرتقال يعني باش يعطيها اللون يعني اللي كنت نحوس عليه. كما راكم تشوفوا دوكا راح نخلط كلشي يعني بارد في بارد حتى يعني يتخلط كلش، يعني هذاك النشا مع السكر ويذوب هذاك السكر يعني بارد في بارد باش نحطها فوق الغاز. والغاز تكون ناقصه البنات، تكون يعني الغاز ناقصه بزاف بزاف، يعني كيما نقولوا باش تثقل يعني براحتها وتخثر بعقلها باش تجي كيما نحوسوا عليها. كما راكم تشوفوا نستمر في التحريكه، يعني نقعدوا نحركوا فيها حتى تثقال، حتى يعني كما نقولوا تطلع معنا وتعود دير في الفقاعات هذوك اللي نفسهم اللي دارتهم في la crème pâtissière نتاعنا. كما راكم تشوفوا هنايا حطيتها فوق الغاز نتاعي، نقصت لها الغاز وقعدت نحرك فيها بعقلها بشوية، يعني لازم تحب الصبر شوية، ماشي هذيك اللي تخليها فوق الغاز وتروح تخدم خدمتها، لازم تقعدي تحركي فيها اختي. شوفوا هنايا كيفاه تحصلت على la crème البرتقال نتاعي، الله يبارك كيفاه جات ثقيلة. شوفوا الله يبارك، يعني الصورة راهي واضحة، يعني كيما نقول لك الصورة راهي تهضر عليها. شوفوا الله يبارك كما قلت لكم، يعني الثقل والخفه نتوما يعني اللي تتحكموا في السكر نتاعكم، نتوما يتحكموا في النشا تاعكم. ذوقي انا قلت لكم يعني كنت صايمه والله ما ذقتها ما والو، قعدت غير نشم في الريحة، ريحه التشينه هذيك تهبل يعني والله غير سخفتني. كيما راكم تشوفوا البنات هنايا الله يبارك، شوفوا درتها هنايا في الكاس هذاك به شوية هكذا تبرد شوية باه كي نكبها فوق crème pâtissière نتاعي باه ما تفزدليش la crème pâtissière. شوفوا البنات كيف راني نكون فيها، نديرو هكا طبقه اخيرة. حبيتي تخشنيها يعني بزاف تخليها يعني باينة، حبيتي كيما نقولوا ديريها رقيقه، كنتي واش راكي حابة. ودركا انايا راح نديرها كامل فوق هذيك فوق la crème pâtissière نتاعي، نديرها كامل في الكؤوس نتاوعي ونرجع لكم البنات. كما راكم تشوفوا البنات هنا بعد ما درت هذيك الطبقة تاع la crème برتقال نتاعي، دوكا راح نزينها معكم. زينتها انايا هنايا بقطع تاع البرتقال يعني عادي. انتي وحبيبتي واش راكي حابة تزينيها، حبيتي تطلعيها crème chantilly وديريها من فوق، حبيتي تطلعي يعني crème pâtissière وديريها من فوق، انتي واش راكي حابة، يعني الاختيار ليك يعني واش راكي حابة. كيما راكم تشوفوا يعني تزيين على طريقتك حبيبتي، حبيتي حتى ما تزينيهاش مرة تجي يعني باهيه. كما تعرفوا لون ال jaune يعني يعطي منظر رائع. كما راكم تشوفوا هنايا انا زينتها بشوية تاع برتقال، الله الله، وقدمتها لكم. ان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم، ان شاء الله يا ربي نكون عند حسن ظنكم وتعجبكم. يعني ان شاء الله اصلا حوس نشكركم بزاف، يعني يعطيكم الصحة على التعليقات الرائعة، يعطيكم الصحة على هذوك les j'aime، على المشاهدة الكبيرة. حبيت نشكركم حبيباتي، يعني والله يا غير انتم اللي راكم ديروا لي في ال courage، وانتم اللي راكم تشجعوا فيا باش نزيد ندير لكم فيديوهات اكثر واكثر. صدقوني يا بلي القادم اكثر من الاحلى من اللي راح. وهنايا بعد ما اذن وفطرت البنات، يعني درت شوية تاع شربه الله الله فريك تاع عامر الاحرار، ودرت شوية تاع حميص طيبته في طاجين الله الله تاع الطين كيما راكم تشوفوا البنات، ودرت شوية تاع سلطة وطيبت قرنونه والحمد لله يا ربي. انا كنت صايمه وحدي، يعني مش انا والزوج تاعي، ما كانش مرة déjà فطرت انايا وباش جا هو تعشى كيما راكم تشوفوا. هنايا دوك البنات حبيت نقول لكم ان شاء الله يا ربي كنت خفيفة عليكم وكنت ظريفة وتحبوني كيما راني نحبكم. ما تنسونيش بدعاويكم، ما تنساوش خاصة الدعاوي، يعني ادعيوا لي قد ما قدرتوا البنات. حبيت نقول لكم البنات الى الملتقى ان شاء الله في فيديو جديد، ان شاء الله يا ربي الفيديو الجاي يكون احسن من الفيديو هذا. ما تنساوش البنات تدعموني، ما تنساوش لعوتي اختي جديدة مرحبا بك، ما تنسايش ديري كما نقولوا تابونيني باش يوصلك دائما الجديد نتاعي. دوكا نقول لكم البنات سلام، والى الملتقى ان شاء الله في فيديو جديد. سلام حبيبات.